يعني هلا حاليا انه بدنا نزرع مشان ناكل فقط. شيء من برا ما عمال بيجينا ابدا. اللي عمال بيرحموا هن عندهم منظمة الرؤوف بالحيوان، ينظروا على يسووا لنا منظمة الرؤوف بالإنسان. طب نحن بشر، نحن ناس، وين منظمة الرؤوف بالإنسان؟ ما عم شوفونا عم نصير أشلاء، ما عم شوفونا جوعانين، ما عم شوفوا هالأطفال هذه. هذا.